عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. لما يدخلكم هذا الفيديو انا في نعمه والحمد لله، الله يدومها عليا وعليكم ان شاء الله. اولا نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل عليه وسلم. خياتي العسوله تاعي، اليوم جبت لكم تورته بذوق الفراوله ب glaçage لامع ولا اروع، بدون جيلاتين بدون غلوكوز ولا اروع، بمقادير جد بسيطة وموجودة في كل بيت. نروحوا المقادير تاعنا اللي بديت البنات هنا ب la génoise. La génoise راني خادمه معكم بزاف وصفات. هذه تاني هذه نتاع كيفاش نقول لكم البنات، هاد la génoise تاع خف خف، ما فصلت لا البياض لا الصفار. حطيت 4 نتاع البيضات كاملين، رشه نتاع الملح و la vanille معلقه صغيرة، حطيتهم طلعوا لي في ال pétrin تاعنا. انتم ديروهم في ال batteur عادي. ومن بعد ما طلعوا لي قعدت كيما نقولوا كي خلطتهم في الاول عادة قعدت نفرغ نصف كاس تاع السكر، درتها على 3 تاع الدفعات. ومن بعد كي طلع لي البيض غاية لغاية نسيي باش ما نهبطهش، وحطيت كاس نتاع الفارينه ومعلقة نتاع الخل. حطيت هذيك الفارينه تاعي البنات على دفعات وبال fouet، وخلطت من الفوق لتحت وغير بالعقل باش هكا ما تهبطناش la génoise تاعنا. وكنت مسخنه الفرن ونقصت له. وال moule تاعي هنايا اللي راه عندي القطر تاعه 30 سنتيمتر، دهنته بالزبده ورشيته بالفارينه ودخلتها الفرن. بعد ما طابت لي خليتها طيب، ورحت نحضر هذا الحشو اللي نحشيو به la génoise تاعنا. عندي هنا كمية من الفراوله ولا ال fraise، غسلته مليح مليح وقطعته des petits، ودرت له ربع كاس تاع السكر، ربع كاس تاع السكر، وحطيته على نار قليله حتى تكرمل لي كيما راكم تشوفوا. يليق يجي هكا البنات مكرمل، ما تخليوهش ماوي كيما نقولوا مصوصي بهذيك الماء نتاعه، لا ديروه كيما هكا باش يعطيكم واحد ال goût بنين confiture وخلاص. وفي نفس البنات في نفس الكاسرونه ما غسلتهاش، درت زوج كيسان plutôt زوج معالق نتاع السكر وكاس نتاع الماء. صاي خياتي، معلقه شانتيي هي اللي تعطيني البريق واللمعان ال glaçage تاعنا البنات. هذا ال glaçage تاعنا قلت لكم كاس تاع الماء، زوج معالق نتاع السكر، معلقه نتاع la crème chantilly poudre، وزوج ومعلقة نتاع مايزينا. نخلطهم بارد في بارد، وندير غير الملون الاحمر البنات. انا هنا كي رحت نشري نكهة نتاع الفراوله بغيت الملون زائد النكهة، ما كانش عنده، اما لا شريت النكهة نتاع الفراوله وزدت شريت الملون عادي خياتي. déjà الملون نحتاجه خطرات غير بوحده. راني ندير هنا الملون البنات، نتوما على حساب la couleur اللي تبغيوها. انا درته شوية قاتم، و déjà كي تحطوه على النار يزيد يطلق، عندكم تغلطوا خياتي. هنا راني حطيت على نار قليله ونخلط كيما نقول لكم دائما كي نديروا la crème تاعنا ولا les crèmes كامل، خلطوا فوق النار باش éviter المرة الثانية تصفيوه. هنا راه ثقل لي شوية الخليط تاعي، درت له على حساب 200 غرام تاع شوكولا بيضاء، وزدت له المنكه نتاعنا او المعطر نتاع الفراوله، خلطتهم كامل. doubler الشوكولا parce que la crème تاعنا راها ولا ال glaçage تاعنا راه سخون. نخلطهم غاية الغاية كما راكم تشوفوا حتى doubler الشوكولا، ما نصفيه ما والو البنات، ما تصفيوه، شوفوا عادي، ها راكم تشوفوا يجي لامع ويجي على دربه. parce que علاش كنت نحركه باش ما يديرليش هذاك الكتل تاع المايزينا ونتاع الشانتيي. حطيتها على جهة ونخليه يبرد لي. دوك تشوفوا البنات معايا كي يبرد ويتماسك يجي ولا اروع خياتي. هنايا ال glaçage هذا دوك نسيي كيفاش نحطه لكم به بالوصفه نتاع الكراميل، نديرهم لكم في les shorts vidéo باش هكا تلقاوهم بوحدهم ياك، باش هكا كاين اللي ما تبغيش تشوف كامل الوصفة تشوف هنا. راها طابت لي كيما راكم تشوفوا، شوفوا ولا اروع بدون خمارة، ما درت لا خمارة لا والو، غير هكا. شوفوا خياتي، هذه تاع خف خفه، ما بغيتش زعما نقلشها نفصل لها البياض والصفار، هذا اخر لحظة. المسيو كان جاب لي هنا شوية فراوله، هي قعدت نقول اليوم ندير هاد الوصفة غدوه نديرها، حتى قريب كملوه ولادي هذاك ال fraise كاع قريب كلاوه، عاد باش درتها لحقت على حبيبات قلت لهم روحوا هنا نديركم، ايوا درتها لهم. شا ديروا خياتي، هذا هما الدراري ربي يحفظهم لنا، يحفظ لكم كامل وليداتكم ويرزق كل محروم. هنايا شربتها مليح مليح البنات، الا راكم باغيين les tartes de pâtisserie يجيوكم بنان شربوهم غاية الغاية يجيو بنان. درت لها شربتها البنات هنا باش شربتها طيبت ال sirop، sirop عادي ما وسكر. درت كاس نتاع السكر وكاس ونص تاع الماء. بعد ما طابلي درت النكهة نتاع الفراوله، هذا ما كان. وراني نحط هذاك الحشو اللي خدمته نتاع ال fraise مع السكر. شوفوا البنات يجي شباب، قولوا confiture. اللي ما بغاتش البنات وما عندهاش فراوله تجيب ال confiture ودير احسن تاني. بصح كون ديروا زعما الفراوله كيما طيبتها انا بالسكر، كي تبقاو تاكلوا تلقاو هذوك les chutes نتاع الفراوله واحد البنه، اش نقول لكم. وهنايا باش تجيكم la tarte نتاعكم مشربه غاية الغاية، قلبوها كيما راني قلبتها وشربتها وعاود عاد قلبتها، وراني نحطها على الخليط نتاعنا ولا الحشو ونعاود نشربها. انا البنات les tartes de pâtisserie نبغيهم مشربين غاية الغاية، ما نبغيهمش ناشفين. وجربوها البنات بلا خمارة، جينواز بلا خمارة، تجي ولا اروع. واللي بغات البنات دير فيها 3 طبقات ولا 4، نقول لك حبيبتي كثري البيض وتجيك عالية. هذه هي، انا درت غير 4 نتاع البيضات وجاتني هشيشه وبنينه بنينه ولا اروع. درتها لوليداتي باش هكا تقهوينا وخلاص. وهنايا راني ندير الشونتيي البنات خياتي، كاين اللي تبغي دير شونتيي ديري la couleur rose، ديري المنكه ولا المعطر تاعك وديري له اللون الاحمر يرفد لك هذاك اللون الوردي وديرها. انا بغيت البنات ندخل vanille مع الفراوله، صاي خياتي ال vanille. درت شونتيي خليتها في اصلها vanille ودخلت ذوق نتاع الفراوله البنات عادي كيما هكا. شفتوني درت في ال sirop المنكه تاعنا تاع الفراوله وال glaçage، وزدت حشيتها بهذوك الحبيبات نتاع الفراوله ولا ال confiture اللي بغيتو خياتي، اللي كان عندكم الجود بالموجود كيما نقول لكم البنات. هذه هي. وهنا ال glaçage تاعنا شوفوا البنات بعد ما برد لي راني نكلاصي به التورتة تاعي ولا اروع. خياتي هنا ال glaçage هذا كي يبقى لنا ما ترموهش، حاجة باينة، خليوه خدموا به التحليات، تحليات يجيو تاني شابين ان شاء الله، دوك نحضروهم في رمضان الا كنا من حيين خياتي. وهذه هي التورتة تاعنا تاع ذوق ال fraise، تجي بنينه وب glaçage ساهل ماهل، متواجد بمقادير متواجدين في كل بيت، بدون جيلاتين بدون غلوكوز. نتمنى تجربوا خياتي. شوفوا البنات ولا اروع. والتزيين خياتي يبقى اختياري. انا البنات راني زينتهم هنايا بحبيبات نتاع الفراوله، بغيت نزينها بشوية نتاع الشوكولا بيضة من فوقيتو، عاود قلت معليش نديرها غير فراوله خفيفة ظريفة وخلاص كيما هكا، ما نسمطوهاش بالتزيين باش تجينا simple خو وتجي شابه. وهنا درت des rosaces بالشانتيي، كان يكون عندكم شوكولا بيضاء ديروهم بشوكولا بيضاء وهبطوهم كيما هاك. انا درتهم غير بالشانتيي ورفدوا لهم شباب، ودرتهم بال cure-dent على حساب قلب. وهذه هي خياتي. وهنا التزيين البنات نتاع الجوانب خياتي، اللي تبغي دير قوقه ولا ال gaufrette، انا درت لكم هاد التدبيره. جيبي معلقه اختي وديري خطوط كيما هكا تجي شابه، خير من اللي زعما تكثري فيها الديكور باش ما تجيش صامته. هكا درتها لكم simple. نتمنى تنال اعجابكم ويعجبكم ال glaçage اللي كان سهل ماهل بدون تكاليف. وخدمي تورته لوليداتك هكا شابه، فرحيهم، وراه وقت الفراوله. شري حبيبات وخدمي كيما خدمت انا البنات، ويعطيكم الصحة. وهنا نفتح معكم خياتي، نقطع معكم كيما نقولوا morceau باش هكا تشوفوا. وزيدوا خياتي شوفوا هنا قلت لكم glaçage راه لامع، شوفوا يدي راها تبان وبمقادير جد بسيطة. هنا حسبت روحي راني نصور كي كنت نقص فيها، ها بالنية معليش. شوفوا البنات تجي ولا اروع، تجي بنينه بنينه. وقلت لكم شربوها باش تجيكم غاية الغاية. اللي تبغي الفراوله كيما انا غير ديرها. انا البنات نبغي الفراوله، من عشاق الفراوله وحب الملوك، نبغيهم خياتي. هذه هي، وان شاء الله المزيد من الوصفات الاقتصادية والبسيطه وال présentable ان شاء الله يا ربي. شوفوا نفتح معكم هنا باش تشوفوا الحشو نتاع الفراوله اللي درته، هذاك ال confiture ولا اللي خدمته انا وياكم كيما قلت لكم. ونعاود لكم اللي ما تخدمش هكا كيما درت انا، دير ال confiture تاع الفراوله عادي وتجي بنينه. نتمنى تنال اعجابكم وتجربوها وتخليوا لي رايكم. لحقنا نهاية الفيديو، في فيديو لاحق ان شاء الله ان كان في العمر بقية. السلام عليكم عسولاتي، سلام.